لو أن عيني بكت من حرقة بدم وفارقت بعده في الليل مهجعها. لو أن عيني بكت من حرقة بدم وفارقت بعده في الليل مهجعها. ومن سهاد شكى قلبي توحشه وكل غصة أحزان تجرعها. فإنها ما سلت نفسي ولا سكنت شوقا لمن حاز في الأفضال أجمعها. فذاك خير الورى بل كان سيدها وكان أطوعها دينا وأخشعها. فبالهداية والنور المبين أتى ليظهر الدين في الدنيا ويخضعها. معلما وبشيرا منذرا وضيا يتم من فضل الأخلاق أنصعها. قد خص من ربه أعلى مقام به ينال حمد البرايا حين شفعها. الجذع حن له والصخر بج له والطير تشكو له ما كان أفجعها. إحياؤه ليله قد حز أرجله يختار من رتب الشكران أرفعها. خلف رتل آيات الهدى رشدا فأصغت الجن إخباتا لتسمعها. جاءت بشارته في الكتب تنعته إن كان إنجيل برنابا لأسطعها. إن ترسل الفكر في أيام سيرته سيرسل الفكر من عينيك أدمعها. ربى رجالا إذا ما عاهدوا صدقوا فأركعوا في ديار القوم أشجعها. وقيض الله حفاظا لسنته طافت لتكتب إسنادا وتجمعها. الله حسبك أوحاها ويحفظها وخاسئ من أتى يوما ليدفعها. صن الكتاب الذي جاءت تبينه ثاني الشهادة لما أقرنت معها. لن يبلغ العبد في الإيمان أصدقه حتى يعظمها حقا ويتبعها. يا ربي فاكتب لنا من حوضه نهلا واجعل لنا معه في النزل أوسعها. صلى عليه إله الكون ما غربت شمس وما أخذت في الصبح مطلعها. صلى عليه إله الكون ما غربت شمس وما أخذت في الصبح مطلعها.